اهلا وسهلا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ رمضان مبارك سعيد. وحنا في العشر الاواخر. كنتسنى نطلع لكم بهذا الفيديو ونذكركم بان هاد العشر الاواخر اللي هي ايام ثمينة وعظيمة عند الله سبحانه وتعالى، كنتمنى انكم ما تفلتوهاش وتستغلوها في العبادة والذكر، انها ايام معدودات دغيا غادي تفوت. ف رجاء حتى شي حاجة ما دايمه. كنتمنى ان هاد رمضان ان شاء الله نخرجوا منه كاملين معتوقين من النار. اللهم اعتق رقابنا يا رب، انا وجميع المشاهدين. وهاد نخليكم مع هذا الفيديو. كيف ما عودتكم دائما الجديد في القناة. هاد الموديلات الثوب ديالها كريب، مخدومة بالعقيق. كنتمنى انكم عقيق الجوهر كتشوفوا انها فيها الوان مختلفة وزاهيه زوينة، كتناسب هذا الجو هذا. كنتمنى انها تنال اعجابكم وتروق الاذواق ديالكم ان شاء الله. فهي تشكيله متنوعة، اكيد انها غادي تلقاو شي شكل او نوع او فصاله اللي غادي تعجبكم. فما تنساوش انكم تكملوا الفيديو حتى الاخير. انا درت لكم اليوم فيديو قصير ما غاديش ياخذ من وقتكم كثير. ف كنتمنى انكم تواصلوا معايا الى عجبكم شي موديل، ما تردوش. وكنقول لكم مرة اخرى رمضان مبارك سعيد عليكم باش ما تمنيتوش ان شاء الله، وفرجه ممتعة. يلا الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله مع تشكيله جديدة. كنتمنى لكم 10 اواخر مباركة ان شاء الله. مع السلامة، وما تنساوش تدعموني ب like واشتراك لما لا. وانا نخلي لكم في الوصف المعلومات ديال التواصل معايا الى عجبكم شي موديل. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم. مع السلامة. اهلا وسهلا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ رمضان مبارك سعيد. وحنا في العشر الاواخر. كنتسنى نطلع لكم بهذا الفيديو ونذكركم بان هاد العشر الاواخر اللي هي ايام ثمينة وعظيمة عند الله سبحانه وتعالى، كنتمنى انكم ما تفلتوهاش وتستغلوها في العبادة والذكر، انها ايام معدودات دغيا غادي تفوت. ف رجاء حتى شي حاجة ما دايمه. كنتمنى ان هاد رمضان ان شاء الله نخرجوا منه كاملين معتوقين من النار. اللهم اعتق رقابنا يا رب، انا وجميع المشاهدين. وهاد نخليكم مع هذا الفيديو. كيف ما عودتكم دائما الجديد في القناة. هاد الموديلات الثوب ديالها كريب، مخدومة بالعقيق. كنتمنى انكم عقيق الجوهر كتشوفوا انها فيها الوان مختلفة وزاهيه زوينة، كتناسب هذا الجو هذا. كنتمنى انها تنال اعجابكم وتروق الاذواق ديالكم ان شاء الله. فهي تشكيله متنوعة، اكيد انها غادي تلقاو شي شكل او نوع او فصاله اللي غادي تعجبكم. فما تنساوش انكم تكملوا الفيديو حتى الاخير. انا درت لكم اليوم فيديو قصير ما غاديش ياخذ من وقتكم كثير. ف كنتمنى انكم تواصلوا معايا الى عجبكم شي موديل، ما تردوش. وكنقول لكم مرة اخرى رمضان مبارك سعيد عليكم باش ما تمنيتوش ان شاء الله، وفرجه ممتعة. يلا الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله مع تشكيله جديدة. كنتمنى لكم 10 اواخر مباركة ان شاء الله. مع السلامة.